السلام عليكم خوتي خواتاتي، مرحبا بكم في قناة محمد آدم. صلوا على رسول الله وبسم الله. بدينا الفيديو هذا بهذه السيارة الجميلة الشابة الحنونة. ايا شتها قلت نصورها لخاوتي، وتباعت verkauft. نصورها لكم من اللور. جينا بلاصة واحدة اخرى. على كل حال خاوتي جينا بلاصة واحدة اخرى ثاني في مكان واسمه اوفنبورغ. ثاني لقيت les fourgons خاوتي ذاك تشوفوا فيهم لهيكا. ايا قلت نصور parce que كاين واحد خونا قال لي صور لي، les fourgons. ايا قلت ان شاء الله ندير له على خاطره parce que دائما يبعث لي ودائما هو حاب يشري ما على باليش. المهم نشوفوا نجو منا ما نعفسوش على الحشيش. كاين بزاف طوموبيلات. شنو نبداو بهذا ونحبس ونصوركم بالواحد. هذا ثاني واقع تباع Neuzugang. هذا جديد، دخل جديد ما فيش السومه بصح نصوره لكم. ايا ودوكا نولي نروح بالواحد بالواحد. ايا خاوتي والله غير لقيتهم غير كاع مبيوعين مكتوبين، معناتها كي يديروا verkauft معناتها مبيوع، معناتها ما يديروش ال prix. هذه شركة تاع فورد. هذا ثاني مبيوع. كاين ثاني منا خاوتي، اما انا ما نقدرش نعقب نطيح بصح معليش ما طحتش. كاين هذا ثاني خاوتي. هذو كاع مبيوعين. هذو جاب لي عقلي اللي côté هذا كاع مبيوع. هذو كاع مبيوعين، كاع مبيوعين. هذا دخل جديد. هذا صبروا عليا خاوتي نحبس الفيديو ونعاود نشوف. صلوا على رسول الله. المهم خاوتي والله غير كاع مبيوعين، كاع مبيوعين. الله غالب، الله غالب. كان غير هذا اللي راهم كاتبين له، شحال سومته، كاتبين له السومه تاعو 22550، معناتها 446 مليون. بصح راح export. راك تقراو export خاوتي. هذا دوكا مولاه اللي شراه كيما خونا الجزائري اللي حاب يجي يشري، كي تجي تشري هكذا ينقصوا لك 19% ويدير لك export وخلاص. خاوتي نروح من الجهة اللي من هنا ونشوف. هيا بعد الفاصل نواصل. خاوتي عاودنا ولينا، والله غير قلبت لكم ما كاش صحاب الفرقوات، والله غير سمحوا لي بصح نزيد نعاود نروح لبلاصه واحدة اخرى. خاوتي حبيت برك نقول لكم حاجة كيما هذه الشركة هذه قلت لكم جاية في اوفنبورغ تاع فورد. شوفوا خاوتي هذو راك تشوفوا فيهم كاع، كاين اللي مبيوعين كيما الفرقوات مبيوعين، كيما هذو خاوتي هذو ماليهم جابوهم هنايا وداو طوموبيلات جدد، وانت تحب تجي تشري من هذو تجي تشري. بصح وشنو خاوتي عاودوا لهم كلش، parce que كاين بزاف خاوتنا، نوضح برك كاين خاوتنا بزاف واش يقول لك اذا كاينه وحده مضروبة منا. déjà خويا مضروبة، راني سقسيت واحد قال لك المضروبه ما تدخلش للجزائر، مضروبة كبيرة بزاف ما تدخلش. وشنو ثاني، وهنا ديروا في بالكم باللي كي تكون الطوموبيل تجي هنايا خاوتي مخبشه ولا عندهم هناك، تشوفوا هذو الكراجات، هادو كراجات تاع ال tôlier تاع la mécanique وين يبدلوا الزيت، معناتها الطوموبيل كي تجيبها مولاها يعاودوا لها كلش، يبيعوها bon prix بصح ماشي bon prix زعما ديك الدرجة تاع لي. المهم برك ها كيما هنا شوفوا خاوتي حبيت نصور لكم. ها ارفد يا القليل يا حبيبنا. ها هذا قاعد يترمى صديقي. هذا لو كان شي واحد جزائري يجي يديهم يربح فيهم كيما يقول المغربي زبالة ديال الفلوس. عاملك خاوتي بصح انا لازم باش تديهم ما تقدرش تديهم وحدك، لازم تجي وتروح تهضر معاهم وتقول نديهم وتكتب ويكتبوا لك والى اخره والى اخره. ايا خاوتي نضربوا دوره الجهة اليمنية ونعاود لكم. هيا سلام. شوفوا خاوتي هذا les camions جدد nouveaux، شوفوا كاع بال électricité، شوفوا راهي تجي électricité. هذا خاوتي الطوموبيلات اللي يمشوا بال électricité، ال batterie تاعهم تسوى قريب النص تاع ال prix تاع الطوموبيل. معناتها الطوموبيل ذاك تسوى 20,000، ال batterie يكون يسوى واحد 12,000 اورو، parce que هو الصح. adieu المازوت، adieu l'essence. هيا من بعد نولي لكم. سلام، صلوا على رسول الله، اضرب ال like حبيبنا. هيا صح خاوتي صح، نحبكم نموت عليكم. خاوتي كنت ندور هنا لقيت الموستونغ تاع مقبيله، هذيك اللي وريتها لكم مقبيله من هيه، هاي خوتها هذيك مبيوعه. ابكي على العود صافي تاع الفيراري تاع الموستونغ. موستونغ هذه خاوتي design شباب. هذه خاوتي الدير 48,500، قول 49,000، 48,000 معناتها 960 مليون، 960 مليون. هاي ملو شابة. حنا جينا نقلبوا على الفرقوات، هي لقينا الموستون قلنا والله ما نطلقوك. هاهم ليك الفرقوات منا. تورنيو 26,500 مليون. سما جات في ال tir، جات على ال tir، يا الواحد يصورهم ماشي مشكل. فورد هذو كاع يروحوا للجزائر خاوتي. هذه 50,000 اورو. تورنيو ثاني 50,000 اورو يا العزيز، مليار. هذا كاين خوه قدامه ثاني، هذا شحال يسوى؟ 64 54,000، مليار و80 مليون. وهذا مليار و40 مليون، 52، هذاك 50,000 اورو وهذا 52,000. هذا 54,000 اورو، مليار و80 مليون. كاين هذا ثاني سما كاع قريب كيف كيف خاوتي، ما كان ليه. هذا صورت لكم خوه لهيه. كاين هذا هام les fourgons 74,000، 47,000 يا سيدي ربي. بدا يلاشي جان 940 مليون. كاين هذا ترانزيت، هذا خاوتي، هذا اللي قلت لكم دوكا فور ترانزيت، وهذا فور ثاني ترانزيت 43,860 مليون. هادو ماشي zéro kilomètre خاوتي. بصح هذا جاب لي عقلي، لازم حتى تستفروا في خو على تلفت لي. هذا خاوتي شحال دار؟ دار 37,740 مليون. هذا ثاني ترانزيت تستفسر، دورتها في راسي حتى لقيتها. ومن بعد هاهم لك خاوتي منا نصور لكم خفيف ظريف باش ما هذه صورناها، نزيد نصور هذه سيسي، هذه 880 مليون، 44,000 اورو موستونك. هذا فور ثاني، فور تورنيو 61,000، مليار و200. هام ديك الكات كات الرانجر يا محينك فورد 33,000 اورو، 660 مليون. 600 52,000 اورو، مليار و40، مليار و40. هذا فيه كابينه، راك تشوفوا فيه غير كابينه، بصح هذا فيه سلعه وغاشي. راك تشوفوا كيفاش. هذا خوه ثاني خاوتي، نفس السومه باش ما نقعدش نصمت. كاين هذا فيهم هذه قدام بنوات لي كيفاش دايرين يا محاينك. 4x4 هذه هي 3.2. هذه خاوتي يدير 64,000، مليار و300. شوفوا خاوتي كاين من اللور ثاني كابينة تاعو، كاينه هذه مخدوم الكابينة تاعو. شوف رابتور الجهد 57، معناتها مليار و140 مليون. عالي جايين على الارض. رابتور يا محاينك على الرابتور. شوف كاين هذا ها. ومن بعد هذو وراك les prix 21,000، 420 مليون. فورد ترانزيت كورير، اسمه كورير يا خاوتي. الطوموبيلات انا ما نعرفش كاع اسماواتهم صاحبي، كاين 700,000 نوع تاع طوموبيل. هذا ثاني خوه 21,000. خاوتي عندي معلومات جدد على باش تدخلوا الطوموبيلات للجزائر، وهذه خطره معلومات تاع بصح والله غير قلبت لكم. شوف سقسيت واحد خونا يخدم في la douane ربي يحفظه، وسقسيت بزاف ناس وقرعشت à gauche à droite باش جبت لكم المعلومات الجدد، parce que المرة اللي فاتت نسيت شويه، ماشي نسيت، كنت مقلق، كنت déjà كي شفت الفيديو كنت حاب نحيه، déjà كنت مقلق شويه، وانا ماشي مع والدي هكذاك نتقلق، راك فاهمين خاوتي. المهم جبت لكم معلومات جدد على الاخر، وكي نقول لكم جدد معناتها هذاك هو 99% كيفاش دخل الطوموبيل الجزائر، باش ما نقولكش 100%، راك فاهم، parce que كاين 1% تروح لك. المهم راني نقول لك خويا العزيز، نعطي لك المعلومات قد قد ان شاء الله المرة الجايه، الفيديو الجاي ان شاء الله. المهم خاوتي نكمل لكم التصوير. هذه فيستا 28,000، هذو قريب كاع فيستا خاوتي، سما باش ما نتصوروش، هذو كاع 28,000 اورو، معناتها 560 مليون. وهذو ثلاثة، هذو ثلاثة كاع كيف كيف، راكم تشوفوا فيهم، هذو ثلاثة كاع كيف كيف. نصور لكم وحدة وتعرفوا les prix تاع الاخرين. فورد كوغا كول 43,000، 860 مليون. هذه وحدها ماشي مع الاخرين. هذه فورد جالاكسي 48,000، هذه قريب مليار، بزاف اخويا والله بزاف، صح الله غالب. خاوتي هذو كيف كيف، هذو الزوج نشوفوا ال prix. فورد ايكو سبور 26,000، 520 مليون. راك تشوفوا خاوتي الجديد ديما الجهد ديما غالي. هذه صورنا خوتها جاب لي عقلي فيستا صورناها، ما كان لها نزيدو نبرحو. هذو ثاني فورد كا بلوس اكتيف، هذه 16,000، 320 مليون. طوموبيلات كاع تطوروا خاوتي. كاين بزاف ناس يقولك تويوتا، تويوتا ثاني قادرة وفورد ثاني قادرة وكاع الطوموبيلات قادرين خاوتي. 22,000، 440 مليون، 440 مليون. شوفوها من اللور كيفاش دايرة فوكس ياه. شابه، 22,000 اورو، 440 مليون. هذه 19 20,000 اورو، 400 مليون. ومن بعد تويوتا، هادو مخلطه هنايا، هذه تويوتا ب 200 مليون. طوال الفيديو خاوتي، ما رانيش حاب نطول عليكم، هادو كاع كيف كيف. هنايا وقريب نحبس الفيديو. 22 440 مليون، هذه صورناها، هذه صورناها، وهذه استغفر الله واتوب اليه، صلوا على رسول الله. هذه رونو، هذه رونو في وسط الفورد، هذه دير 300 مليون، 300 مليون. كاجار هذه جاب لي عقلي، صباح نشوفوها. ايوه كاجار. المهم خاوتي دمتم في رعاية الله وحفظه. كملنا هذا الفيديو، نزيد نروحوا فيديو واحد اخر. المهم دمتم في رعاية الله وحفظه، صلوا على رسول الله اللي يشفع فينا يوم الدين. نحبكم، اتهلاو في رواحتكم، واشتركوا اللي ماشي مشترك، فعل الجرس و like، والسلام عليكم.